مساكم الله بالخير. يعني اليوم احنا يعني باحد المصايف، باحد البلدان اللي يعني تفضل. اليوم احنا برياف محافظة العمارة. يعني شو اسولف لك عن العمارة؟ منين اجيك؟ منين ابدي؟ يعني ناس تعبان او جو، يعني هذا يعني تفضل يعني شوف يعني السيارات ولا كان لقاء واقف زلمة، يعني هسه لا تبليط بيه خير، لا ما بيه خير. يعني وين تري؟ يعني الجماعة عندك هنا عايشين على الرعاية، على التقاعد. خل انزل اشوفهم. اي تعال، شو اسمه يعني تفضل، اوقف اوقف، انا جايك جايك، اوقف، ظل مكانك. ها عم، ها عم، تفضل تفضل. يعني شنو عم؟ ها. شو تفضل؟ شبيك؟ وين اتفضل؟ شبيك عمي؟ شو خايف؟ شبيك؟ راح يقتلونا، راح لا. يقتلونا. عمي يما ما يقتلونك، تفضل، يعني خلينا نمشي. عضلات. عم ها، كانك جراد، وينك وين العضلات؟ كانك الف طايح بالطين. الف طايح بالطين. انت امك ما حبلت بيك، طقاقه وطقت. تفضل، يعني شو تحب من الحكومة؟ شو نقول لك؟ احب. شو تريد؟ اناشد؟ اي ناشد عمي. اناشد بكيلو بصل وكيلو طماطم. عمي كانك راس بصل، يعني بس يعني شرف. اناشد. يعني امه وين؟ يطولوني. هسه هذا الطفل يعني امه مسيبته وين؟ يعني انا اناشد بيه يعني حقوق الاطفال، يعني هذا الطفل عوزر رعاية. عم وين انت؟ اخابر من عليك، يعني تفضل، يعني بشرفك شو تريد يعني من الحكومة؟ داشتك مزروبة. شو تطلب من الحكومة يعني؟ اطلب من الحكومة ان يطولون كم. شو يطولونك عم؟ انت راد واحد بسيارتين اجرك وما اطول، يعني انت خلقتك هيك. يعني تفضل تعال عمي. يعني انا ما يعني اناشد الجهات المختصة، يعني استاذ علي اذا تصورت انه يعني اتخذت لك لوز، يعني الف وطايح بالطين. يعني تفضل بشرفك. يعني انا ناشد، يعني انت نايمات على التيك توك وتباعن بالانستغرام هالاطفال هاي السايبه، يعني العوائل الى اين هذا الانجراف؟ يعني شوف بشرفك كلب نايم هنا. يعني تفضل، الله يساعدك، يعني بشرف تفضل، يعني شوف. زعلان. يعني شوف، يعني هسه هاي مو اناشد بيها على العمي، ايش عجب ما ميت اللي انت هسه بقناه؟ قناه، احنا قناة مو مرشحين، تفضل. نحاكي. انا بيدي بيدي. انا حاكيه. سولف بيدي. اقول لك خال احنا ضالات. أستاذ علي لا بصور. رعاية، لا اجي افرقك، كانت معقل علي مع اجي افرقك. يعني- ام العيب. يا ابو عوف ام الطيب، انا جاي اسولف وياك، يعني تفضل، يعني بشرف يعني. تفضل، شو تريد؟ يعني أهلا وسهلا. تناشدين اليوم شو إحنا تطلبين من على الهواء الحكومة؟ مباشرة. شو تطلبين من الحكومة؟ وش اطلب من الحكومة انا؟ خلاص ضاله بدون رجل، والله كوني زوج. يعني انا منا اناشد، يعني استاذ علي بس تصور له هذا اللي منشد، يعني منا اناشد شكو شاب ما وين راح؟ وين؟ يعني علي علي علي. طابوق هاي البيد شنو حجي؟ هاي ترى بالطابوق. يعني تفضل، يعني هاي مرة عمرها 90 سنة، عمرها فوق ال 90 سنة وبعد اللي هسه يعني ايش فيك حجي؟ ايش تردين؟ نريد رعاية خاله، نريد انت شنو عندك برنامجنا؟ برنامج. هاي تاكد اخاف مرشح. لا لا، مو مرشح، برنامج، احنا هموم الناس يعني. الناس. نعم تفضل يعني حجي. احنا انا واختك ام العلوم. نعم. مطلقات، كل شيء ما نريد. يعني مطلب نريد شنو؟ الزواج. رعاية. لا رجل رجل. يعني انا من راشد استاذ كرار، يعني بس الحجات توفر الرعاية، يعني الحجية المفروض انا انا عوف الرعاية. يعني انا اشد، انا استاذ علي العميل، يعني الحجية ايش عجب ما ميت لي هسه حجي صوت. تفضل. شفتي. يعني شو تطلبين من بس الحكومة؟ احنا طالعات. طالعات يعني بالجو. هسه ام مجبل ام عدنان يشوفني. يشوفنك هسه. تموتي تموتي، طلعنا بالتلفزيون وانت طلعت. حجي يعني بس عوف نريد التلفزيون. لنا رجل منك. هو الرجل من يجي تجي الرعاية. تجي الرعاية. شغل كان عمل كان. شغلنا احنا عمال هنا. ما له. يعني انا يعني بشرفك، يعني ابنها يعني مرة كبيرة متى هم تشتغل، يعني وين راحت؟ والله يعني هاي الام احنا يعني ما معنا رسالة. يعني شنو تفضل تاخذ يعني الام يعني ليش هيك؟ يعني توها قالت مطلق، يعني امك تخليها تشتغل، هاي اكيد من وراء الشناين. يعني شنو مناشد؟ يعني تفضل، مرة عمرها 90 سنة بنشط الحصان، يعني تفضل شنو؟ ام ذاك ام ذا فرق. يعني شنو يعني صل على محمد. يعني انا اناشد هاي ياخذونها عسكر، يعني لا انا اناشد مو انت. يعني تفضل، شوف مرة يعني. خير المطي تشتغل عماله. انا ليش ما انا يعني حجي، يعني مناشداتك شنو رحم الوالدك يعني. مناشداتنا هل شوفنا مرة واشتغل عماله. يعني لا رعاية. استاذ رجل. استاذ علي خذ النظارة شلون لا يعني كمية. ناس متطفله. لا يعني كمية. تفضل، يعني ارض زراعية، يعني الحجية خطيه ما تعايش على واحنا نغذي الشرق الاوسط كله نفط خاله. احنا العمارة عندنا النفط، وين ما تروح نفط. حجي يعني منو المسؤول؟ يعني تفضل، يعني بشرف المسؤول منو على هالوضعيه؟ ما حد. يعني وضعية كلش حكومة، تعبانة. غير الحكومة. يعني كرك ويعني ومرة وكبيره يعني الله اكبر، يعني شو اسولف يعني؟ منين اجي؟ شغلنا موسيقى وياها هاي. هاي يم الموسيقى بالمونتاج حجي. اي والله بعد. مناشدات بعد ذا ناجد اخوي ناجد، ايش عندك؟ How are you? انقلبت انجليزي النوب يعني بشرفك هاي الكفاءات ضال، يعني هاي تحكي انجليزي المفروض ترجمه. Yes. شوف ال yes مالتها ها طول. تفضل، يعني بشرفك يعني. انا ما بدي تقلي كلام. أنا ناس وين عجرم. قاعدين احنا؟ وين قاعدين؟ احنا نطالب من عندك خويا. نعم. انت شو اسمك العزيز؟ حبوه. العزيز. حبوه. العزيز، نريد رعاية. يعني رعاية، سجل استاذ علي. سجل، نعم. اي والله استاذ نعم، علي رحمة رعاية على حط لي على صفحة يعني مقبله. اسرع يطونها. يطون شنو؟ الزيت مال ذاك الشهر ما مستلمين. يعني سجل اثنين بطلين زيت فلافل، نعم. زين اللي ما عنده ويتمرض وين يروح؟ يطبه مرض، يعني تفضل يعني. قصيدة؟ شرفك يعني حجي، يعني انت هسه ضالة بدون زواج هسه ايش عجب؟ انت ترفضه. وين نرفض؟ وين؟ يعني قل لي. اعطيني 500. يعني شوف. حب ايه اللي انت جيت. تقول عليه. يعني هاي الاصوات وهاي الكفاءات يعني تطلع عليها. احنا نريد شوف. منكم من قناتكم الموقره تنفذون مطالبنا. يعني هسه الله يرضى محرم، محمد، يعني الله يرضى محرم. محمد. نسوان نشتغل عماله. يعني انا ليش منا يعني؟ من خلال يعني استاذ علي الصور ليش؟ يعني انا والله اذيت استاذ علي. انا اشهد استاذ محمد نجم، يعني الرعاية مال حجيات يطلعن، يعني حجيات ترى هو رعاية. محمد نجم هم يكذب على الوادم. لا يعني هو هالسمين؟ اي السمين. والله منك الض. لا اعصابك. شايف ايش كثر القلب؟ يعني مطالب واضحة، شعب ذاك يوم وهذا يوم، يعني مطالبنا يمتى تنفذونها؟ يعني تفضل، يعني شوف. اي مثلك انت شو وقت تبدل شطفتك؟ يعني هسه انت رعاية ما سويت لنا. تنحي خلي اختك تحكي. نحكي. انت جاي تناشدنا الى اناشد انا الكن يعني. لا انت شو احكي عادل، لا تشفصيل لي تشفصه بالقناة، زحمة يتباعون علينا هسه بالتلفزيون. هسه طلعونا بالتلفزيون ورا بالتلفزيون مسلسل وادي مباشر. الذئاب. نعم. مباشر. ورا ذئاب الليل طبعا. احبتي المشاهدين ومتابعينا. انا اروح بعد. الله وياك. انا اناشد يعني، انا سؤال يا رحمه لابوك، ايش عجب انت مو حالك حال النسوان الباقية، تحبين وتطلعين وسيارتك وفلوسك وأمورك. صدق إيش عجب؟ يعني شنو اللي يعني؟ راسك ان شاء الله. يعني خاله ذيك عوائل مترفه. نعم. كملن دراسة وتوظفن. احنا وضعنا انا جبتها من جهلي ودعتك انت امك عدله؟ لا توفت. الله يرحم ابوك، جبتها من جهلي لليوم دق عمانه وفقر وعوز وانت يعني اقول له رعاية ماكو. يعني النسوان العراقيات الى اين يعني؟ يعني هذا يعني بشرفك يعني، احسن مرة المرة العراقي. يعني هاي أنظف مرة ارض المرة. متروسه نفط، يعني ارض اوسخ متروسه. مرة انظف مرة العراقي. حجية والسحوره منو يسويها رحمه الله؟ هذا شيء ثانوي. هذا انت يعني انا منا اطالب بالحجيات. اتمنى الرواتب واتمنى يسمعني استاذ محمد نجم ويسمعني علي نعلى العلي على استاذ ويكفني. محمد نجم، نعلى على نعلى على والديك استاذ محمد نجم اذا ما طلع لنا رعاية. يعني والله العظيم شو انت شايف؟ يعني شنو مثلاً؟ انا اناشد ابو الرعاية، هو انت يسمونك ابو الرعاية، انت حالك حال اللي طهر ابوه من. طب خلينا تشتغل عندنا. حجية ايش عجب ما عندي السكر ضغط يعني. كل شيء عندي بس الله على محمد. نوبه يعني تقول بنشتري حصان، نوبه تقول ما عندي. نوبه تقول يعني حواجبك يعني يعني تفضل، اعتداء يعني تفضل.